السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخواتنا واصحابنا، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهارده بقى يا جماعة احنا حبينا بقى نشارككم حاجة كده. يعني احنا مفاجأة. طبعا انتوا عارفين ان يوسف ابننا يوم 26/12 ان شاء الله دهوت هيتم السنة بالظبط. ان شاء الله. فاحنا بقى قررنا نفرحه بقى يا جماعة ونجيب له هدية حلوة كده. تمام. بس طبعا دي مش هدية عيد ميلاده يعني. هنصور لكم، والله احنا بنجيب له كمان هدايا عيد ميلاده، وهنصور لكم الهدايا اللي جات له وكل حاجه تعرفوها هتشوفوها معانا. بس احنا يا جماعه قررنا بقى نفرحه كده ونجيب له عجله كده على قده، وهنصورها لكم طبعا وهنوريها لكم دلوقتي. العجلة دي شكلها تحفة قوي وجميلة. جميله قوي يا جماعه، قسما بالله انا حبيت بقى اللي انا وام يوسف كده نجيب له العجله ديت عشان نعلمه على المشي بقى، لان هو لسه سنه وكده، عنده سنه يعني. هو لسه من بادئ يسند كده، بس بيقوم واقف وخاف عليه يتخبط يتعور كده، فانا عايزة حاجة تحكمه ليه يعني تحميه. فاحنا قلنا بقى نجيب له العجله ديت يا ام يوسف. ماشي، عشان ايه؟ نعلمه المشي، وعشان نعوده بقى ان هو يقف كده ويمشي. هو بيقف بس بيجي يقف، يعني بيقف كده شويه يقوم نازل على الارض واقع. ممكن بقى في الوقعة دي يقوم على دماغه كده، فانا جايبة حاجة تعلمه المشي في نفس الوقت تكون حماية ليه. ايوه، وتسنده كده وهو واقف كده ويمشي به. طبعا يا جماعه احنا عايزين نقول لكم امبارح لما جبنا، احنا جايبين العجله دي امبارح طبعا. عايزين نقول لكم احنا لما جبناها امبارح وركبناه فيها بقى يهيص. كان فرح فرحان قوي بيه. وبقى هو اول ما يجري. جيت اركبه فيها كان بيعيط، بس لما قعد فيها كده ولقاها اللي هي بتمشي بيه فرح قوي. ايه الحلاوه دي؟ ده اللي راكب عربيه BMW. طبعا ربنا يخليك لي يا ابو يوسف، يا رب تجيب له كل حاجه وتسعده ويخليكوا لبعض. والله يا ام يوسف انت في عيني اولا، ثم يوسف طبعا كلكم على راسي من فوق، وكلكم في عيني، وطول ما انا عايش وربنا عاطيلي الصحه هفضل اسعدكم وافرحكم واجيب لكم اللي انتوا عايزينه كله، ومش هحرمكم من اي حاجه، لان انتوا نور عيني، والله العظيم بجد انتوا نور عيني. فطبعا بقى يا جماعه احنا عايزينكم تصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم، وتفعلوا زر الجرس وتشتركوا في القناه عشان يوصل لكم ايه كل جديد وتعملوا اعجاب للفيديو. طيب يا جماعه احنا بقى هنوريكم دلوقتي العجله، وهنوريكم بقى قلنا رايكم فيه. بس يا جماعه هو الوقت عنده سنه، هو دلوقتي يعني يعتبر يوم 26/12 هيتم السنه. هل العجله ديت مناسبه ليه دلوقتي ولا كنا نستنى عليه شويه؟ بس انا من وجهه نظري، يعني انا بقول لكم وجهه نظري، هي المفروض كانت جت له اصلا من بدري شويه كمان عشان تعلم المشي، بس في ناس قالت لي هي مناسبه. بصوا يا جماعه، هو يعني بيقف كده وبيسند كده على الحيطان وعلى الكنب وبتاع، ان هو عايز يمشي يعني. هو عايز يمشي بس مش قادر ان هو يمشي، بيقف يقوم واقع. وساعات مثلا بيقوم جاي سايب الحاجه لو سند عليها ويحاول هو يمشي لوحده، بس بيقوم واقع، يمشي خطوه كده ويقوم واقع. فاحنا قلنا يا جماعه نجيب له العجله ديت ونجرب اي تجربه. طبعا هو ساعه ما ركب العجله امبارح جرى بيها، فضل يجري بيها امبارح ويخبط بقى فينا ويضرب فينا. ولا كانه راكب موتوسيكل ريس يا جماعه، راكب العجله وطير بيها. ربنا يحميه يا رب ويسترها معاه ويخليه لنا، ودايما كده نفضل نجيب له حاجات. وربنا يرزق كل مشتاق بالذريه الصالحه يا رب. يا رب يا رب ارزق كل مشتاق بالذريه الصالحه، وعوض على الناس كلها يا رب. يا رب اللهم امين. فطبعا بقى يا جماعه احنا هنوري لكم بقى العجله القمر ديت الجميله ديت. يلا يا موسى هاتيها. يلا بقى نقوم نجيب العجله بتاعتي. خليكم معانا بقى يا جماعه ما نجيب العجله ونوريها لكم. طيب بقى يا جماعه، هي دي العجله القمر بتاعت يوسف حبيب قلب بابا. شكلها تحفه. بس شوفوا يا جماعه، هو بسم الله ما شاء الله اول ما ركب العجله خرب. ده الكرسي اهو طلع من مكانه اهو طبعا. والعجله طبعا البتاع الشخاشيخ ديت ما سابش فيها غير واحده بس. هي كان فيها 3 كده، كان فيها 3. شوفوا يا جماعه، دي اللي بقى من العجله. طب كويس ان العجله ما اتكسرتش. دي اللي بقى من الالعاب اهي البتاعه دي، بس هي كان لها كمان 2 زي دي، واحده يعني حمراء وواحده زرقاء، يعني كانوا 3 جنب بعض. يوسف قام قايل لا انا اسيبها كده على حالها، لا لا لا، وبيمسك في البتاع ده ويقعد ايه يعني يزق نفسه كده. فطبعا بقى يا جماعه انا هركبها دلوقتي. ايه رايكم بقى في شكلها؟ شغلهم كده يا ابو يوسف الموسيقى. استنى بس ثانيه واحده يا ام يوسف. يا جماعه بصراحه جميله وخفيفه قوي. جميله قوي قوي، وكمان هي خفيفه بياخدها وبيجري بيها كده. دكتور بقى فرحان بقى، مفكره عربيه بقى يا جماعه. ايه عربيه؟ ما فيش حد عنده عربيه. بس هي الواناتها جميله قوي، الوان لونها عاجبني. كان في واحده هناك لبني، بس قلت لبني هتكون بناتي شويه، فحبيت اجيب له دي. لا يا جماعه دي بصراحه جميله قوي. اللي بتركب كده. للاسف الشديد كانت الالعاب التانية شكلها جميل. اضغطها قوي يا ابو يوسف. بس لا خلاص كده تمام كده. ديت يا جماعه ركبت اهي، بس والله العظيم يا ام يوسف انا مش عارف، يعني انا متضايق قوي. بص انا هحاول اجيب حاجات واربطها كويس عشان ما اشدهاش. طب يا جماعه الحل ايه للموضوع ده؟ يعني مثلا ممكن نجيب له لعبتين مثلا نربطهم. هما موجودين، هي موجود عشان بس موجودين. بس انا ممكن اجيب العاب تانية من عندي واخرمهم واحطهم.
هي على فكره عشان بس ايه ديت بتلهي ام يوسف يعني. اه انتوا عارفين يا جماعه كان بيقعد يعمل كده ويشد قوي باخره يعني ايه، عايز يعني يورينا عضلاته يعني. اه، ما فيش فيها عضلات اصلا. بصوا بقى يا جماعه، شكلها عجبنا قوي. طب ركب بقى الكرسي. الصراحه ايه رايكم؟ شكلها تحفه. والعجله اهوت بسم الله ما شاء الله. طبعا هي كانت جايه في كيس متنيه ومفكوكه، احنا اللي ركبناها امبارح. احنا ركبناها امبارح بقى عشان نوريها لكم كده على الجاهز كده النهارده. شكلها بصراحه يا جميل. جماعه جميل. على فكره كان في اشكال تانية وانواع تانية وكان في كل حاجه، بس احنا قلنا نجيب ديت يعني. لان هو كلها شهر ولا شهرين ما عادش يركبها اصلا. ليه؟ لان هيكون بقى مشها بقى لوحده. فانا بقول مثلا لو جبنا واحده من اللي هي العاليه بقى الغاليه ديت، طب هو يستفاد بايه منها؟ هو بس عايز يتعود ان هو يمشي او يتسنده وخلاص كده ويمشي، يتعلم المشي. وان طب شاء وبعد الله كده؟ ان شاء الله كمان لما يكبر يعني يعرف بقى يمشي ويتحكم في نفسه كده، يبقى عنده مثلا سنه ولا سنتين، هنجيب له اللي هي العجله بقى اللي بتبقى العربيه بالتلاكس دي. عربيه بتبقى بتلاكس وبتبقى فيها يعني ايه مكان كده للالعاب. اكيد انتوا عارفينها، نبقى برضو نصورها لكم في يوم ونوريها لكم. هي يا جماعه لها دركسيون كده زي العربيه تمام، والدركسيون دوت فيه زرارين كده، زرار كلاكس واغاني. زرار كده بتضغطوا عليه بيشغل بقى موسيقى وكلام من ده، والزرار التاني بتضغطوا عليه بيعمل ديد ديد كده يعني. فان شاء الله بيبقى نبقى كلاكس نجيبها له كده. بس لما يكبر يتحكم في نفسه كده. هنبقى نصورها لكم برضو كده. احنا كنا هنجيبها امبارح بس قلنا لا، احنا لو جبناها مش هي بتبدل كده يعني بيبدل بيها. طب هو الوقت مش هو لسه مش عارف يمشي يبقى هيبدل. ايوه، فاحنا فطبعا لازم يبقى ايه نجيب له مستحيل. حاجه بس تعلمه المشي الاول. بس انا بقى مركب الكرسي بتاعها بقى اللي يوسف خربه. على فكره الكرسي ده يعتبر مش بايظ، لانه بتيجي تطلعه من العجله يقوم طالع معاه. لكن هو طول ما هو راكب عليها بتبقى ماسكاه يعني. شوفوا يا جماعه ابو يوسف. ويا جماعه كده أهو. بيركب كده. ايوه الله ينور عليك. اهو يا جماعه كده الكرسي. استنى يا يوسف، لان ايه اللي في النص ده اللي بتضايق شويه. لا هي بتبقى كده. استنى. اصل قاعد محمل عليها ما بتطلعش كده. يوسف يا جماعه حب يشغل دماغه امبارح ويا ريته ما شغله. ليه؟ يا ريته ما شغل، ما هو لما شغل دماغه خرب الدنيا. بس هي كده بتبقى كده يا ابو يوسف. تبقى كده بس. ليه؟ لان بتبقى ماسكه بقى، بتبقى مشبوكه في البتاع الخرام دي بس. شوف. تمام كده. بتبقى شوفوا يا جماعه. يا جماعه شوف العجله وشياكتها يا طب جماعه. قلنا بقى الموسيقى بتاعتها بقى. ده فيها كمان موسيقى نسيتها. الزر دوت يا جماعه شوفوا سامعين. يا سلام. الله. دي موسيقى رومانسيه يا يوسف ولا شكلها جميل قوي. هي بتنور؟ بتنور؟ لا مش بتنور، هي بتبقى نجمه كده لونها اصفر. تمام، وبتضغط على الزرار يقوم جاي مغني بس. شوف يا جماعه شكلها برتقاني فاخضر كده. يا سلام، ابو يوسف كده ظبطها اهو. قسما بالله جميله قوي. اللي عاجبني فيها الموسيقى اللي فيها دي. جميله جميله جميله. طب قولوا لنا يا جماعه بقى حل البتاعه ديت يعني. قولوا لنا نعمل ايه عشان يبقى شكلها اشيك من كده، لان انا متضايقه يعني منها. هو يوسف قطع البتاع اللي زي دي، هي كان لها 2 كمان زي دي تمام. واحده لونها ازرق وواحده لونها احمر. طيب نحط ايه بقى يا جماعه؟ هنا مكان ده عشان يبقى فتحتين شكلها هنا احسن. فتحتين اهو. بصوا مكانها اهي. مكانها اهو. هنا فتحتين. طب نحط ايه يا جماعه في الفتحتين دولت عشان بحيث ان هي الالعاب دي تبقى قدامه كده ويخربط كده ويلعب تلهيه يعني. تلهيه، لان هو قطع الاتنين دول فما عادش فله دي بس هي اللي باقي، وان شاء الله يقطعها برضه يعني ما تستعجلوش يعني هيجيبها النهارده برضه. والله يا ام يوسف انا من رايي ما نحطش حاجه لان هو كده كده لا هو كده بيبقى ملهي فيهم، بيقعد يلعب بيهم وكده. ماشي بس هيقطعها. لا مش هيقطعها. والله العظيم هيقطعها. مش هيقطعها. صدقيني. طب بص يا ام يوسف العجله دي على قدك. على قد. لا يا ابو يوسف. لا عادي ايه يا على ابو قدك، يوسف؟ خلي بالك. ايه يا ابو يوسف؟ هتبقى حلوه عليك والله. لا. صح يا جماعه؟ انا كده بسكت لوحدي. صح يا جماعه. فايه رايكم بقى يا جماعه في العجل القمر الشيك لابو يوسف؟ القمر الشيك القمر اللي جايبها دي. طبعا يا جماعه انتوا عارفين اللي احنا بنحب نشارك معاكم كل حاجه لان انتوا اخواتنا وحبايبنا، فاحنا طبعا. بنحب نصور لكم كل حاجه، وكنا هنصورها لكم والله احنا رايحين نجيبها امبارح بس ما عرفناش بقى عشان خصوصيات محل وكده. يعني ايه في ناس ما بترضاش اللي هي تصور وكده، فاحنا قلنا بقى ايه نركبها ونظبطها كده ونبقى نوريها لكم كده على الجاهز. طبعا. وطبعا يا جماعه يعني رأيكم. ادعوا ان ربنا يخلي لنا يوسف ويبارك فيه يا رب كده ويجعله سند لباباه يا رب، وربنا يرزق كل مشتاق الذريه الصالحه يا رب. يا رب اللهم. وطبعا يا جماعه دي مش اول حاجه هجيبها له، وهجيب له حاجات تانية كتير برضو طول ما انا عايش هبسطه وهفرحه وهجيب له اللي نفسه فيه كله. تعيش وتجيب له يا حبيبي. وطبعا ام يوسف بقى تبقى تعمل لكم في فيديو كده، احنا كنا جايبين له جوز هياكيل يا ام يوسف صح؟ هيكل ايه؟
فام يوسف برضه هتصور لكم الهيكلين دول. لا هو قريب اصلا ان شاء الله، عامه عن قريب لما يوسف بعد عيد ميلاده كده، ربنا يا رب يكمل له عمره كده على خير يا رب ان شاء الله. هبقى اروق له بقى دولابه وارص له هدومه بقى ايه اللي هي بتبقى تتعلق لوحدها واللي تطبق لوحدها. كمان يا جماعه لسه هنجيب له بقى اطقم بقى كده وحاجات جميله بقى، ان شاء وهنصور الله. لكم بقى احنا بنجيب له الاطقم الشتوي بتاعته وهنجيب له العاب كتير، وهنجيب له كل حاجه. يوسف قلب بابا حبيبي الغالي، ربنا يخليه لي يا رب، لان هو نور عيني وهو سندي والله العظيم. الواد ده يعني ربنا يخليه لي يا رب، ويبقى سندي كده في الدنيا كده. ربنا يخليكم لبعض يا روح قلبي، ويخليك ليا ام يوسف يا رب. ودي يا جماعه العجله بقى الجميله اللي احنا جبناها، فاحنا قلنا نصورها لكم كده عشان كانت في ناس كتيره كتبت لنا في التعليقات اللي هو محتاجه عجله عشان تلهيه شويه عنكم او كده، فيعني ايه دي حبينا برضو نجيبها له كتسليه ليه. وكمان يا جماعه احنا لما بنصور او بنفتح لايفات او كلام من ده، هو بقى بيقعد يلعب بقى حوالينا، فراح بيخاف عليه والله. ايوه يعني بيقوم طالع هنا على الكنبه هنا مثلا، يقوم واقف كده وعايز يسند يمشي ويقوم واقع، عايز يمشي، عايز يمشي لوحده فبيقوم واقع، راجع لورا يقوم نازل على الارض على دماغه، او ممكن يقوم نازل على ظهره يقوم يحصل له حاجه. فالواحد فاحنا خايف خفنا برضه. عليه، قلنا بقى نجيب له ايه العجله ديت. فايه رايكم بقى يا جماعه في العجله ديت؟ احنا عايزين بقى رايكم في الكومنتات، وقولوا لنا يا جماعه نعمل ايه في البتاع ديت. تمام، دي اهم حاجه يعني، تعرفونا نعمل فيها ايه طبعا، لان احنا عايزين حاجه برضه هو راكب العجله كده تلهيه، يلعب فيها كده، يقعد يخربط فيها عشان ما يملش منها. وربنا يرزق كل مشتاق يا رب. ودي كان فيديو النهارده يا جماعه، حبينا نشاركه معاكم كده ونصور لكم احنا جبنا، وكل حاجه ان شاء الله نجيبها ليوسف هنصورها لكم برضه ان شاء الله باذن الله. ولو عرفنا نصور لكم واحنا بنجيب هنصور لكم. ممكن نعمل لكم فلوجات واحنا بنجيب له الحاجات، بس لو عرفنا. تمام. فلو ما عرفناش يبقى ان شاء الله نصور لكم كل حاجه بعد ما نجيبها كده، وناخد رايكم معانا، لانه طبعا تهمونا، غاليه علينا، واكيد انتوا تهمونا طبعا، وانتوا اخواتنا وحبايبنا والله طبعا. ويا رب يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش بقى تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس وتعملوا اعجاب للفيديو عشان يوصل لكم كل جديد، ونقول لهم بقى سلام.